معنا مداخلة مهمة جدا جدا جدا. المستشار القانوني لإدارة الكرة في نادي الزمالك، المستشار محمد متولي. أهلا بيك يا فندم. اهلا بيك يا مهيب، واهلا بالضيوف الكرام المشاهدين. ربنا يخليك يا فندم. طمنا على نادي الزمالك وما يحدث في نادي الزمالك من وقف قيد وشكاوى وحاجات كتير جدا. يا رب يكون الأخبار سعيدة والله يكون في العون يعني. يا رب ان شاء الله. نبتدي بملف بنتايج على طول. ماشي، قول لي محتاج تعرف ايه بالظبط؟ هو فسخ عقده خلاص ولا خد فلوسه؟ لا، ما فسخش عقده، هو حلو. بعت انذار بس، ولكن الانذار ده غير قانوني. بعت انذار بالفسخ، لكن الانذار ده غير قانوني عشان المواعيد او الاجراءات بتاعت الفسخ بيبقى فيها مواعيد معينه. هو الانذار بتاعه كان مخالف للمواعيد او للاجراءات بتاعت الفسخ، ما كانش ليه حق اصلا انه يفسخ. ايا كان واتيفر بقى. هو بعت، المهم ان هو بعت انذار. طب هتعملوا معاه ايه بقى؟ هياخد مستحقاته ولا نخش بقى؟ ده لعيب كوره عندك يعني، ده لعيب في النادي. بنتايج يمكن عقده على سيستم تيم، بياخد مرتباته على اقساط. لا انا معلش الصوت بيقطع، انا اسف يا محمد بيه. بقول لك بنتايج ايوه عقده على السيستم القديم، بياخد اقساطه بشكل ربع سنوي. هو بياخد طلق كل 3 شهور. ايوه. القسط الاول ليه كان 30/9. ايوه 30. $150,000، احنا دفعنا 50% منهم اللي هم $75,000. المتبقي ليه 50%. المفروض ان القسط ده يغطي اللي احنا دفعناه، او نص القسط اللي احنا دفعناه بيغطي شهر ونص من القسط الاولاني. فهو عشان يفسخ لازم يكون عنده شهرين مستحقين عشان يقدر انه يبعت انذار 14 يوم، وبالتالي احنا لو ما دفعناش في خلال 14 يوم يقدر ان هو يفسخ عقده. الكلام ده ما حصلش طبعا، احنا دفعنا 50%، فهو ليه شهر ونص فقط مش شهرين، وبالتالي ما يقدرش يبعت انذار اصلا بالفسخ. وبالتالي الجزء المتبقي من القسط الاول هيتم دفعه خلال الكام يوم الجايين دول، ومش هيبقى ليه حق انه يفسخ اصلا. فالانذار اللي هو بعت انذار بالفسخ، ولكنه كان مخالف للقانون. مع ان الاستاذ هشام نصر قال لك لا بنتايج ما بعتش حاجه اصلا. لا انا ما عنديش فكره باشمهندس هشام نصر قال ايه، بس انا بكلمك في الواقع اللي قدامي. يعني بعت انذار بالفسخ. لكن انذار غير قانوني. تمام. طيب مصدق رسمي خلاص فسخ؟ مصدق خلاص فسخ. طيب شيكوبانزا؟ لا مفيش اي لعيب ثاني فسخ في الفتره اللي فاتت. طيب هل بيزيرا بعت انذار زي بنتايج؟ اي لعيب ليه مستحقات يعدي على مستحقاته 30 يوم من حقه انه يطالب بيه. فطبيعي ان احنا يجي لنا انذارات من اللعيبه الاجانب بالذات، لان هو لاعب مصري في الاول وفي الاخر، ما عندوش انتماء برضه للتيشيرت اللي يعني مش من صغره مثلا بيشجع النادي الكلام ده كله. فانت عارف ان اللعيبه الاجانب لعيبه بروفيشنال، ما خدتش فلوسي فببعت انذار عشان النادي يدفع لي فلوس. تمام. يعني معنى كده ان بيزيرا بعت انذار برضه. ولكن برضه هيتم دفع الحقات المتاخره دي ان شاء الله. سيف الجزيري بعت؟ لا طبعا. لا طبعا. سيف راجل زملكاوي. يعني لا طبعا دي حاجه حلوه يعني، حاجه كده يعتبر ابني. طيب حد من اللعيبه المصريين بقى لعيبه الزمالك بعت اي حاجه؟ لا مفيش اي حاجه. حلو قوي. يعني الاجانب هم اللي بعتوا ما عدا سيف الجزيري. لا شيكو بس ما بعتش، ادم كايد ما بعتش، في لعيبه يعني بنتكلم بس في اللي بعتوا، فاللي هم اللي بعتوا عدي وبيزيرا وبنتايج فقط. عدي بعت، بيزيرا بعت، وبنتايج بعت. تمام، ده واضح جدا ومصدق فسخ. الدفع ليهم فار ان شاء الله باذن الله. طيب كابتن اسلام كان عايز يقول لك حاجه. مساء الخير يا فندم. مساء النور. لو سمحت، هو سؤال بس عشان حاجه قانونيه انا مش فاهمها قوي. يعني انا العقد بتاعي بيقول ان انا كل 3 شهور اخد $150,000. ده بناء على كلام حضرتك. انت اديتني 50,000 او اديتني $75,000 اللي هم 50% من قيمه العقد. مظبوط؟ هل قانونا للكلام اللي حضرتك من قيمه القسط من قيمه القسط انا اسف. هل قانونا للكلام اللي حضرتك بتقوله ده، يعني انا متفق او العقد اللي بيني وبينك ان احنا ناخد الفلوس كل 3 شهور، فمن المفترض ان في مواعيد ان انا باخد فيها الفلوس القسط كامل بعيدا عن ال 50% وال 75% وال 20% والكلام ده كله. فهل قانونا، لان انا ما بفهمش في القانون انا بسأل، هل قانونا
ان انت تديله 50% من الفلوس اللي هم 50% من قيمه القسط، يديني الشهر ونص دول اريحيه لغايه لما اديله الفلوس الثانيه، ولا هو عقد مكتوب فيه شهر 9 يبقى شهر 12 يبقى شهر 1 وهكذا؟ لوائح الفيفا بتنص على انه من حق اللاعب انه يبعت انذار بالدفع بعد مرور شهرين، ان هو ما خدش مستحقاته لمده شهرين. فهو دلوقتي اللي باقي له شهر ونص، بس ابعت انذار ان انا عايز فلوس وانا لسه ما عداش شهرين. يعني انت قدامك 15 يوم. انا قدامي لحد يوم 15 ديسمبر ان شاء الله هيكون الدفع ان شاء الله. طب بالنسبه للقيد بقى، يعني امتى كده هنقول الحمد لله القيد اتفك؟ لما ندفع الاستحقاقات بتاعه المدربين ما فيهاش اي نقاش يعني. امتى بقى؟ لا امتى دي مجلس الاداره هو اللي طيب هذا الامر. طب الاجمالي دلوقتي وصل كام للست قضايا اللي موجودين؟ 900 وشويه، يعني ممكن في حدود $1 مليون. بسيطه. يعني بالنسبه لنادي الزمالك طبعا ده مش رقم كبير يعني. طيب هل فعلا الاستاذ هاني بيرزي دفع 25 مليون؟ انا بس عايز اوضح مهم. اتفضل. انا مش شخص بعمل جوه النادي، مش ان هاوس. ايوه انا اي علم بمين دفع مين. لا مش قصدي، انا بقصد ايه، ان الفلوس دي هتساعدك ان انت تدي ال 50% اللي باقيه للبنتايج، يعني اتبلغت ان هتسوي الامور دي مع اللعيبه، انت فاهمني؟ متى توفرت فلوس في النادي اكيد هيتم التسديد على طول. امتى وازاي دي مش بتاعتي انا، ممكن مجلس الاداره. انت راجل محترم والله العظيم. طيب مشلاك بقى اخباره ايه؟ امتى؟ فين؟ ازاي؟ لسه ما زالت القضيه منظوره، فاحنا مش هنتكلم في الموضوع ده. لا تاريخها انا مش عايز اتكلم فيها، انا بتكلم على تواريخ. ما احنا كل يوم نصحى الصبح نلاقي كارثه. فالتاريخ بقى، التواريخ بتاعت مشلاك هل قريبه بعيده؟ لسه هتنظر امتى؟ لا ما برضو دي مش في علمي، القضيه مش معايا مع دكتور نصر عزام، انا مش عارف المواعيد. تمام. طيب انا بشكرك وسعيد بالكلام اللي انت قلته على الجزيري بصراحه، يعني من الحاجات الايجابيه ان انت قلت لا طبعا، وان الجزيري يعني راجل محب لنادي الزمالك والوحيد اللي ما اشتكاش نادي الزمالك.